السلام عليكم بنات، كيف راكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. رجعت لكم من بعد واحد الغياب اللي طويل بزاف بزاف بزاف، تقريبا المده ديال 5 شهور حتى 6 ديال الشهر. صراحه بعدت على القناه بزاف وجيت للدار ويقول لي اسامه خويا، المهم خويا الكبير قال لي ما كيبعدتي من القناه، ما بقيتي لا حشي والو، ما بقيتي درتي حتى حاجه. المهم زاد كي يهدر وصافي. آه شيئا ما الظروف خلاتني نبعد من القناه، داكشي علاش. آه سمحوا لي بزاف الله القسم، بعدت من القناه، ما درت هذا الفيديو باش نقول لكم سمحوا لي حيت بعدت من القناه، وفي نفس الوقت نشارك معكم واحد التجربه ديالي في واحد البوماد اللي صراحه زوينه بزاف عجبتني، وقلت علاش لا ما نشاركهاش معكم. واخا نتوما عارفين القناه مخصصه فقط لشي واش اسي يعني للطبخ، وانا فكرت مني جلست من في ديك 6 شهور، قلت علاش لا ما نبقاش نشارك معكم كل شيء، يعني الطبخ، شنو الروشينات ديالي، الحوايج اللي كنستعمل وكينجحوا ليا، ونعاود لكم كل شيء، كاع شنو بغيتو بالضبط تعرفوا. يعني علاش بعدت من القناه، وشنو هما الظروف اللي خلوني نبعد منها، نقدر نشارك معكم اي حاجه. فقط هبطوا لتحت للتعليق وكتبوا ليا واشنو بغيتو ندير معكم في الفيديو الجاي. صراحه حاطه واحد الفيديو ديال صباغة الشعر في اللون عسلي او قهوي، المهم على حساب السوايع كل حاجه. يعني بغيتي قهوي كاين السوايع ديالو، بغيتي يكون عسلي فحال اللون اللي درت انا في شعري، الصراحه كيجي رائع رائع. انا النتيجه جاتني مرضيه وحمقاتني، عجبتني بزاف. ننتظروا ان شاء الله الفيديو، غير تقريبا غيتحط من ورا هذا، نحط هذا ومن ورا غادي نحط الاخر اللي صراحه انا ما كنتش كنتوقع ان غادي تستقلي هاد الوصفه وغتعطي النتيجه اللي بغيت انا. يعني بلا ما نبقاو نضرو في الشعر ونديرو ديك الصباغه ديال 50 درهم 12 100 14 وخا تكون دايره 3000 ريال، دارو ما كيكونوا عندها شي اضرار شويه صعاب. و اشنو غنقول لكم، الصراحه التجربه ديالي في هاد البوماد صراحه زوينه زوينه بزاف، وهي اصلا كيخرجوها الناس اللي كيمشيو فما تكون عندهم حكه في المناطق الحساسه، كتكون عندهم حكه، كيكون عندهم كينوض ليهم الحبوب، كتكون ديك البلاصه اصلا مع الحلقه وداكشي كتولي داكنه شيئا ما. وبزاف بزاف بزاف غادي غير ميكودريم. صراحة البومادة زوينة بزاف ميكودريم. هي الناس اللي مجربينها غادي يكتبوا في التعاليق وغادي يحكموا بالنفس ديالهم، وهما غيقولوا بفمهم، غيقولوا واش بصح مزيانه ولا ما مزياناش. الثمن ديالها ما غاليش بزاف، تقريبا ما كيتعداش، تقريبا 30 درهم، 30 درهم وشي حاجه، يمكن تقريبا شي 600 وشي حاجه حتى 400 وشي حاجه، ما عرفتش بالضبط الثمن ديالها. ماما كانت خادتها على اساس الكزيمه. هاد البوماده اصلا كداوي غير الميكروبات والفطريات اللي كيكونوا سميتو في الجسم. وكاين بزاف ديال الناس كياخذوا، واخا هي ما عندها حتى شي ضرر حتى على الناس اللي كيكونوا حوامل، غير تستعمل في الشهر الثالث ولا الرابع ولا الخامس في الشهر الحمل ديالها. يعني من الاحسن، هي اصلا ما عندها حتى شي ضرر اللي صعيب، غير من الاحسن تفادى المراه اللي كتكون حامل انها تستعمل في الشهر الاول ولا الثاني ولا المهم الشهر الاول والثاني ما تستعملش، حيت نتوما عارفين كيكون الجنين يلا كيتكون وكيكون شويه صعيب، كيكون ضرر عليه اصلا. انا دازت عندي التجربه صعيبه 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 بزاف، داكشي علاش قلت لكم اي حاجه بغيتوها نقدر نعاود لكم عليا، ولا بغيتو تعرفوا معايا بزاف ديال الحوايج نقتسمهم معكم. المهم هاد البوماده مزيانه بزاف، وتقدروا غير تاخذوا غير سميه ميكودريم، غير خذوا غير سميه وهبطوا للفارماسي وسولوا مرات الفارماسي على اش كتليق،
وكاين تقدر تليق حتى البواسير البنات. اقسم لكم يمينا الناس اللي مجربينها البواسير غادي يهضروا غيقول لكم بصح، وحتى التونيه اللي كتكون في الشعر غير ما ديروهاش المره الاولى والثانيه والثالثه وتقولوا حقا ما عطاتناش داكشي اللي بغينا. لا، داوموها الله يجعلكم تكملوا هذه وتشريوا واحده اخرى. مهم تتبعوا الحاجه البنات. انا كنت من الناس اللي كدير الحاجه مره زوج ثلاثه ما كتنفعش وكنحيدها. لا البنات تبعوها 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 وكونوا اكيدين انها غادي تصدق معكم. زوينه زوينه بزاف. وكاينه حتى هذه كاينه هاد البوماده ميكودريم، وكاينه حتى كاينه حتى بوماده واحده اخرى كاينه هذه فانجيليس حتى هي بوماده اللي زوينه بزاف. فسره كيف ما كنقولوا حنا هنا في الدار بزاف ديال الناس كنجلس معاهم فاش كنشوف شي حاجه كنقول لهم واو فسره، كيقول لي تفسر شرحها لينا. هي زوينه بزاف. وحتى الناس اللي مجربين هاد البوماده فينيجليز انا كتسقمش ليا كان كتسقمش ليا صاحبي. هاد البوماده حتى هي زوينه بزاف. الثمن ديالها ما غاليش. المهم انا ما بقاش عندي البواطه ديالها باش غندير نقول لكم الثمن ديالها. بوماده حتى هي زوينه، تقدروا تاخذوا غير الاسم وتهبطوا للفارماسيون حتى تسولوا مرات الفارماسيون وهي غتقول لكم لاش كتليق. حتى هي زوينه بزاف. لاش الا كان عندكم لي طراس ديال الحبوب في الدار هنا في الدار ديالكم تقدروا تستعملوها، ولا لي طراس ديال الشمس يعني تكونوا في البحر وتبرونزاو مع الشمس داكشي. كاينين شي ناس اللي ما كيديروش الواقي الشمس المهم على حسب الحال ديالهم، وكاين اللي ما كتش سبحان الله كاين اللي ما كتشدش فيهم الشمس نهائيا. انا من داك النوع اللي كيشد فيه الشمس وكيمشي بزاف لحمل لا غير في ايديا ورجليا مره الا كانت ديك الشمس اللي كتكون قاصحه بزاف. هذه حتى هي مزيانه لي طراس ديال الحبوب اللي كيكونوا في الدار ولا كانت شاده فيك الشمس، وحتى هي كتليق المناطق الحساسه اللايص اللي كيكونوا فيهم الحبوب. المهم نتوما عارفين المناطق الحساسه معروفين عند الاناث كاملين. وتقدروا حتى ديروها حتى بلاصه المهبل غير تبعدوا من الغشاء. من الاحسن ديروا غير في الجناب المهم بين الفخذين. ومن الاحسن انكم واخا هما ما عندهم حتى شي ضرر بزوجهم ما عندهم حتى شي ضرر، حيت اي حاجه كتاخذيها من الفارماسيان كتكون مفيده ومزيانه. حيت لو كانت خطر اون فوا غتاخذيها من عند مرات الفارماسي غتقول لك هانتي ما تستعمليش لهاد اليوم ما تستعمليش لهادي راه خطر بزاف. ولكن لا ما عندها حتى شي ضرر. غير حنا البنات من الاحسن نبعدوا من ديك البلاصه. ديري من الفوق حقا، ولكن ديك البلاصه من الاحسن تبعدي منها باش الله يحفظ ما توقع حتى شي افات. تقدر ماشي ديك الساعه ولكن من وراء المده يقدروا بزاف ديال الحوايج يوقعوا. الله يحفظ والله يحفظ كل بنت. ونتمنى تكون عجبتكم الحلقه ديال اليوم واخا ماشي شي حاجه اللي كراف. المهم حاولت انني نقتسم معكم هاد البومادات اللي صراحه زوينين بزاف، والناس اللي مجربينهم غادي يحكموا بنفسهم هما غادي يهضروا وغادي يقولوا لا ما كاش عندي الحق. كل واحد وحر. ضروري البنات كاين اللي غادي يقول عندك الحق وكاين الناس اللي كيكونوا مديرين ما غاديش يحضروا. نتمنى تكون عجبتكم الفكرة اللي حطيت لكم اليوم، وخيا بعيد البعد الكل على اسم القناة. يعني اسم قناة شيوات أسياء على أساس نحط فيها غير شيوات، ولكن أنا فكرت أنني نبقى نقتسم معكم أي حاجة وشنو بغيتو تعرفوا عليا وكل شيء نقدر نقتسمه معكم. الفكره ديالي في بزاف د الحوايج دس من واحد الحوايج اللي شويه ما كانش عندي اللي غادي يوريني ويعلمني ونقدر نقتسمه معكم نتوما. ولا شنو بغيتو ندير معكم في الحلقه الاخرى من وراء هذا الفيديو. كاين غيجي فيديو واحد اخر كيف قلت لكم صباغه الشعر باللون عسلي. شنو بغيتو اي سؤال عندكم تقدروا تطرحوا وتسولوني عليه لتحت في التعاليق كتبوا لي وانا غنقرا التعاليق كاملين. نتمنى يعجبكم الفيديو. ما تنساوش واحد لايك ولا ديزلايك كل وحده ويقدر يعجبها الفيديو غدير لايك ويقدر ما يعجبش الفيديو غدير ليا ديزلايك. كل وحده وهي حره في الاختيار ديالها اكيد. و نتمنى يعجبكم الفيديو.
كنقول غنحبس وكنقول لا بلاتي نقولوا شي حاجه اخرى. معكم اسيا. نتمنى يعجبكم الفيديو. الصراحه صراحه والله عشي وليت متردة انني نهضر، حيت شبعت على القناه بزاف. مبقيتش عندي ديك الحريه الطلاقه في الهضره، داكشي علاش. المهم نتمنى يعجبكم الفيديو وبسلام عليكم. نعاود نقول لكم السميات. كاينه فانجيليس، هذه فانجيليس، وكاينه ميكودريم. المهم هادو سميات ديال البومادات زوج تستعملوهم، وباش ما كان ردوا عليا وكتبوا عليا في التعاليق. يلا بنات، بسلام عليكم ونهاركم مبروك ان شاء الله.